شفتي قديش كنت مكبرة الموضوع؟ أمي لو ما قبلت فيكي ما كانت حضرت لك هيدي الأوضة. ليش شو خاص هيدي الأوضة؟ لأنه أستاذ فارس؟ إيه ربا؟ إجاك ضيف من الشركة، السيد حسيب، يظهر إنه مستعجل. طيب.